السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد خيال ودرس جديد من دروس برنامج انديزاين سي سي 2018. يمكن من خلال رسائلكم الفترة اللي فاتت وبعد ما دخلنا دلوقتي في الدرس السادس أو السابع من برنامج الانديزاين، حسيت إن في ناس مش مندمجة أوي لسه مع البرنامج. من خلال الرسائل حسيت إن هي مش عايزة تركز على الأساسيات شوية وعايزين ندخل على طول في الجد، وبيقولوا إن البرنامج قريب من الاستريتور، ففي بعض الأساسيات بلاش نشرحها أو هيها في الاستريتور. طبعا بس احب اقول لكم ان في طبعا حاجات زيها في الاستريتور، ولكن في حاجات احنا بنشرحها مختلفه تماما في الانديزاين ولو حاجه بسيطه جدا، فمعلش نستحمل اول درسين دول 3 ونعديهم، لان بعد كده هنخش في الجد. فاول دروس بس رغم ان هي ممكن تكون حاجات بسيطه بنشرحها، ولكن صدقوني الحاجات البسيطه دي لو اهتميت بيها والتفاصيل بتاعتها هي فعلا بتنفعك. زي درس النهارده احنا هنتكلم عن حاجه ممكن كتير جدا يقول ان هي او هو يعرفها زي الجايدز، ولكن صدقني او بيجي اوقات ساعات بتبقى محتاجه جدا جدا وبيفرق معاك في الشغل وبينظم لك شغلك. خصوصا الجايدز هنا في الديزاين له شويه خبايا كده واسرار عايزين نعرفها مع بعض ونعديها باذن الله. طيب خلينا نبدا. انا اول حاجه لو انا عايز اعمل جايدز، واللي ما يعرفش يعني ايه جايدز لان في برضه ناس ما خدتش الاستريتور قبل كده، هي اول مره تخش على الديزاين، هي شرح عرفت الفوتوشوب وبعدين جت مباشره على الديزاين. فخلينا نقول الاساسيات عشان برضه تبقى الناس ماشيه معانا واحده واحده. طبعا الجايد زي ما احنا عارفين هي خطوط ارشاديه بس بتنظم لي العمل عندي وبتخليني يبقى في تنظيم في الصفحه بتاعي وفي الارت بورد بتاعي او في التصميم بتاعي بشكل عام. طيب عشان اوصل للجايدز او الخطوط الارشاديه دي اجيبها منين؟ اول حاجه انا بضغط كوماند ار او كنترول ار للبي سي عشان تظهر لي زي ما انتم شايفين فوق المسطره. كوماند ار كنترول ار بتختفي المسطره، سواء المسطره الافقيه او العرضيه عندي، دي المسطره بتاعي. بعد ما بتظهر بقدر ان انا اضغط كليك على المسطره وابتدي انزل بالجايد بالمنظر ده. طبعا انا كنت الاول في وضع الرؤيه العادي، ما كانش فيه باين البليد ولا باين الهوامش زي ما انتم شايفين. فاول ما نزلت بالمسطره ونزلت بجايد كده بدا ينزل لي جايد زي ما انتم شايفين كده. خليني اكبر لك عشان تشوف الموضوع كله معايا. فاصبح ان انا بضغط كليك وبنزل بيديني جايد زي ما انا عايز. لاحظوا حاجه، انا لما بنزل دلوقتي في الصفحه اللي قصادي ده الجايد بيبقى داخل الصفحه. لو رحت بايدي كده وبعدت وطلعت بره البورد نفسها، الارت بورد دي انا بعدت عن الصفحه، فالجايد اصبح فين؟ اصبح داخل الصفحه نفسها وبره الصفحه، بحيث ان انت لو عندك حاجه عايز توازيها بره وعايز توازيها مع الصفحه جوه تقدر تعمل كده. فمعنى كده ان انا لو ضغطت بايدي كده بره وسحبت بيطلع لي الجايد بره، ولو خليت ايدي جوه الصفحه نفسها بيبقى الجايد داخل الصفحه فقط لا غير. طيب ده طبعا بالنسبه للجايد. هنا انا ممكن اخد جايد من هنا كمان، جايد طولي، فان انا اسحب كده وانزل كده فبيبتدي ينشئ معايا جايد بالمنظر ده. طيب الجايد ده على اي اساس؟ لو يعني انا بسحب دلوقتي بشكل عشوائي، لو انا عايز انزل الجايد ده بشكل معين، يعني اقول البرنامج بعد 5 سنتي ابتدي ينزل لي جايد جديد، اعمل ده ازاي؟ طبعا انا عندي هنا ودي جديده شويه ممكن تكون في الانديزاين، ان انا هنا ماسك المسطره اللي فوق ده، فبالتالي لو نزلت كده بالجايد انا كده محدد الجايد ده تمام، فممكن اكتب له هنا في خانه الواي ينزل لي هنا 5 سم. وبعدين لو تلاحظوا هنا ان البرنامج واخد وحده القياس بتاعه بالملي. طب ازاي احولها بالسنتي او بالانش او اي وحده انا عايزها؟ زي ما قلنا بمنتهى البساطه، انا هاجي كده كليك يمين على المسطره هلاقي عندي كل وحدات القياس اللي داخل البرنامج اللي البرنامج بيتعامل معاها، فاقدر ان انا اختار السنتيمتر. بعد ما اختار السنتيمتر هلاقي برضه لسه مازال بوحده الملي. ليه؟ لان انا دلوقتي في المحور واي اللي هو ده، فبالتالي انا لو جيت هنا هلاقي ده فعلا اللي اتحول للسنتي زي ما انتم شايفين اهو. معنى كده ان انا ممكن اخلي دي زي ما هي بالسنتي واخلي دي زي ما هي تفضل بالملي حسب ما انت عايز، ولكن انا عايز طبعا الاثنين عندي يبقوا بالسنتي. فهاجي برضو على المسطره الناحيه دي كليك يمين اقول له سنتيمتر، يبقى كده الاثنين عندي هيتحولوا دلوقتي لسنتي. فلو مسكت كده الجايد وسحبته وقلت له هنا لو سمحت خلي لي الجايد ده على مثلا ارتفاع 5 سنتي، هكتب له 5 واضغط انتر، هتلاقي ان الجايد اتحول على طول. خليني امسح لك ده كله عشان تشوف اللي انا بعمله. بمسح ازاي الجايد؟ انا بعمل كليك بره في اي منطقه واسحب كده دراج بحيث كل الجايد اللي موجود معايا داخل السلكت ده يبتدي يتعمل عليه سلكت على الجايد، وبعدين من ديليت من الكيبورد ببتدي امسحهم كلهم. فانا لو جيت كده بواحد جايد زي ده وقلت له لو سمحت خليهولي على بعد 5 سنتي، هكتب هنا 5 واقول له انتر، هتلاقي ان الجايد فعلا اتحرك تحت بقى 5 سنتي. معنى كده ان انا ظبطت الجايد يبتدي من اول الصفحه عندي هنا. خلي بالك هو ملوش دعوه بالبليد اللي بره خالص، هو يبتدي من اول الصفحه البيضاء
لحد الجزء ده يبقى كام؟ 5 سنتي. تقدر كمان تقيسه هنا، لو تلاحظوا الجايد اهو بقى عندي فين واصل لحد الايه ال5 سنتي زي ما انتم شايفين اهو. فممكن ان انا كمان بايدي اتحرك كده واظبط الجايد حسب المسطره هنا، ولكن هنا مبيبقاش في دقه كامله. عشان تظبطها بدقه ممكن تضغط على الشيفت من الكيبورد وبتبتدي تتحرك، هتلاقيه على طول بيتحرك لك بدقه اكتر. ولكن بالنسبه لي انا افضل دايما لو عايز اظبط الجايد بمساحه معينه او بمسافه معينه، يبقى تعالى هنا بالخانه الواي او خانه الاكس حسب ما انت هتنزله فين، وتكتب المقاس اللي انت عايزه. طيب لو عايز انشئ مجموعه جايد معينه على ارتفاع معين دفعه واحده او مره واحده، اعمل الكلام ده ازاي؟ انت ممكن تيجي هنا في قائمه لاي اوت، هتلاقي حاجه اسمها جريت جايد. لو ضغطت عليها هيطلع لي البانل اللي انت شايفينها دي او الدايركت بوكس ده. هنا بيقول لي انت عايز تعمل ايه بالظبط. انا هقول له هنا انت عايز، بيقول لك انت عايز صفوف ولا عايز اعمده بالنسبه للجايد، فبقول له لا انا عايز مثلا، خليني زي ما قلنا دايما نتفق نعمل بريفيو، تشيك مارك على البريفيو، واقول له انا عايز 1 2 3 4. تمام. ملاحظين التلاتة والاربعة بينزلوا فين؟ نازلين تحت اهو عندي. لو ممكن ازود كمان بالشكل ده او خليهم كده عشان تشوفوهم. بصوا انا كده نزلت اهو جايد، ودلوقتي بيقول لي انت عايز المسافة او البعد او الجتر زي ما قلنا بين كل جايد والتاني كام. بقول له انا عايزه هنا نص سنتي، يعني نص ملي. ممكن اخليه سنتي، ممكن اخليه اقل حسب ما انت عايز. فهنا انت بتحدد. خليني بس اكنسل وخليني اجيب ده كده وتشوفوا كمان ده كده معايا. انا كده منزل 2 بايدي بشكل يدوي. خليني اصغر الرؤية شوية. بصغرها ازاي؟ كوماند زائد الماينس او كنترول زائد الماينس، بيبتدي لو ماينس بيعمل لي زوم اوت بالمنظر ده، لو ماينس او كوماند زائد الماينس او البلس بيعمل لي زوم ان. طيب دلوقتي انا خلاص نزلت 2 جايد عندي هنا بالشكل ده بطريقة عشوائية من المسطرة. لو انا عايز انزل بقى بطريقة احترافيه اكتر، بقول له جريد جايدز، وهاجي هنا زي ما قلنا اعمل بريفيو واقول له انا عايز 1 2 3. بص هو بينزلهم تحت اهو 4 وهكذا. هنا بيقول لي عايز البعد ما بينهم كام، بقول له وليكن 5 مللي ما بينهم. لو عايز تنزل كمان في الكولم هنا فبتبتدي تزود، بيبتدي يظهر معاك زي ما انتم شايفين اهو، ودي المسافه ما بينهم. فاصبح كده ان انت ممكن تعمل شبكه من الجايد زي ما باين قصادكم كده، ودي هتنفعك لو انت بتقرر حاجه على مساحات معينه وعايز كل مساحه ما بين جايد والتاني تبقى وليكن سنتي او نص سنتي حسب ما انت بتحددها. طيب هنا بيقول لك انت عايز الجايز او مجموعه الجايز اللي هتنزل دي تبقى محاذاه مع مين او تبتدي فين. هل تبتدي من الصفحه من الارت بورد عندي هنا، ما هو هنا من اول هنا الحته البيضه دي الصفحه بتاعتي البيج بتاعتي، ولا ابتديها من اول المارجن اللي هو الهوامش بتاعتي من هنا. فانت اللي بتحدد ده، يا اما يبتدي من اول هنا يعني يبتدي 4 سنتي من اول هنا، شفت هو بدأ من اول هنا اهو، والاثنين اللي فوق دول انا كنت عاملهم بشكل عشوائي، ولا بيبتدي مع البيج من اول البيج من اول عندي هنا. فدي انت اللي بتحددها. هنا عندي الايقونه دي ريموف، يعني بتقول له امسح لي، لو انا كنت عامل جايدز قبل كده بشكل عشوائي امسحه لي وفقط ثبت لي او خلي لي القيم اللي انا دخلتها دي. فلو عملت له كده ريموف هتلاقيه مسح لي الاثنين اللي فوق اهو. بصوا كده ريموف اهو، دول الاثنين فوق اللي انا كنت عملتهم بطريقه عشوائيه من شويه. فده لو انت عايز تنشئ شبكه من الجايد بطريقه معينه. طيب هل في طريقه تانية لموضوع الجايدز ده ان انا انشئه؟ قال لك اه طبعا في طريقه. تعالى امسك جايد واحد من دول، انا مسحت كله ومسكت ده فقط لا غير، ورحت هنا لقائمة edit وقلت له step and repeat. طلع لي الامر ده، وده امر خاص بالتكرار، تكرار اي عنصر في الانزاين مش فقط الجايدز. فانا بقول له لو سمحت انا عايز اكرر دول، عايز مثلا منهم، طبعا زي ما قلنا بنعمل بريفيو الاول، اقول له انا عايز مثلا من الجايد ده، اقول له انا عايز من الجايد ده حوالي مثلا 4 أو 5 أو 6 حسب ما انت عايز، وخليه المسافات ما بينهم 1 سنتي. واخدين بالكم؟ لو خليت 2 سنتي فانا بعدت 2 سنتي، خليت سنتي بالنسبه لي سنتي كويس، واقول له اديني مثلا 10 جايدز البعد ما بين كل واحد والتاني 10 سنتي، فمره واحده يقدر يعملهم لك وتقول له اوكي. نزل معايا الجايدز بالمنظر ده. طيب لو عايز احدد جايدز معين منهم اديله الوان معينه، طبعا انا عشان اعمل سيلكت على اي جايد زي ما بتعمل سيلكت على اي عنصر في داخل البرنامج، ان انت بتعمل كليك واحده عليه كده وبتبتدي تحركه او تعمل له ديليت او تحركه من مكانه، مفيش مشكله. فانا هعمل كده سيلكت على ده واخد سيلكت مع ده كمان، وعايز اغير فقط لغير اللونين بتوع الجايدز دول واسيب الباقي زي ما هم. ليه؟ لاي سبب كان. ممكن انت عايز تميز حاجه عن حاجه، عايز تميز الاتنين جايدز دول مع بالوان معينه عشان
تعمل محاذاة معاهم بشكل معين. فبعد ما اعمل سيلكت على الاتنين دول فقط لا غير، فممكن اروح هنا لقائمة لاي اوت، وعندي امر اسمه رولر جايدز، بفتحه وبقول له لو سمحت هو اللون ده دلوقتي عندي سيان بالنسبة للجايدز، اقول له لا خليهولي وليكن مثلا اللون الاورنج، واقول له اوكي. هتقول له مفيش حاجة اتغيرت لان انا عامل سيلكت دلوقتي على الجايدز. لو عملت دي سيلكت او ضغطت بره في اي مكان فاضي، هلاقي ان هو فعلا ميز لي الاتنين دول باقي عن باقي الجايدز اللي موجودين، ودي ممكن تنفعك. طيب الجايدز بشكل عام برضو ممكن ينفعني في ايه؟ الجايدز ممكن ينفعك وليكن انت عندك كتلة زي دي وعندك كتلة زي دي. حلو، انا جيت هنا نزلت جايدز بالمنظر ده، ثبته على الكتلة دي، جميل، وجيت عايز كتلة النص اللي مقابل له او صورة او ايا كان تبقى بنفس المحاذاة دي. فما باجي اطلع كده هتلاقي ان اللي مفيش حاجة بتحصل او مفيش سناب او مفيش مغناطيس بيحصل، المفروض ان هو يلتقي مع الجايدز ده على طول. ده راجع لايه؟ ده راجع لان انت لازم هنا تروح لقائمة فيو، وتروح هنا لجريدز اند جايدز، وتفعل سناب تو جايدز وسمارت تو جايدز. دول هتلاقيهم بالفعل متفعلين عندك، لو انت منزل البرنامج بشكل ديفولت هتلاقيهم موجودين عندك. فانا هفعلهم بالمنظر ده، واروح تاني فيو جريدز اند جايدز واقول له سمارت جايدز. او ممكن كنت تيجي على الجايدز نفسه بعد ما تعمل عليه سيلكت كده وكليك يمين، هتلاقي نفس الامرين موجودين، سناب وسمارت جايدز. فعليك حريه الاختيار، يا تختارهم من هنا يا تختارهم من القائمه فوق. طيب بعد ما عملت سناب تو جايدز ده ينفعني في ايه؟ ركز معايا، انا لو عندي الجايدز بالمنظر ده وجيت عايز ارفع الكتله دي تبقى مع الجايدز ده بحيث يبقى الكتلتين نص دول متقابلتين. طبعا انا ممكن اعملهم بطريقه تانية عن طريق المحاذاه، ان انا اعمل كده واضغط شيفت واختار كده الاين ويبقوا محاذاه مع بعض، ولكن انا عايز اظبطهم عن طريق الجايدز. فاول ما بكبر دي كده، لاحظين اللي حصل دلوقتي؟ حصل اللي هو سناب زي ما يكون مغناطيس كده، تجاوب على طول مع كتله النص دي وطلع مسكها بشكل سريع، وده لان انا مفعل سناب تو جايدز. فده ميزة الجايز ان انت تقدر تعمل محاذاة لكل العناصر زي ما انت عايز بالمنظر ده. طيب انا عندي حاجة اخيرة، لو انا دلوقتي عندي مجموعة جايز كتيرة موجودة في الملف، يعني انا منزل هنا 10 اهو، كنت عامل كمان هنا 2 وعامل شوية جايز بالمنظر ده وحاططهم وراصصهم بشكل معين ومش عايزهم يتحركوا. طبعا انت ممكن تختارهم سيلكت كده وكليك يمين تقول له كمان لوك جايدز. لوك جايز يعني الجايز بتاعك هيتقفل مش هيقدر يتحرك، بحيث ان انت ممكن وارد وانت غصب عنك جيت تحرك الصورة دي، فبدل ما تحرك الصورة رحت جاي محرك الجايدز، فده بيتيح لك ان انت تعمل لوك للجايدز. ولكن مش ده اللي انا عايزه دلوقتي، انا عايز اعمل تحديد وسلكت على كل الجايدز. هيفترض ان انا عندي جايدز كتير كده او خطوط ارشاديه كتير جدا في الملف ومستخدمها بشكل كده مثلا، وحبيت ان انا اعمل سلكت عليها كلها لاي غرض ما، يا اما ان انا امسحها اعمل لها ديليت، او ان انا اعمل لها لوك، او ان انا اخدها كوبي وانقلها في صفحه تانية او في ملف تاني بنفس المكان بتاعها بالظبط بنفس الرصه دي. هل هعمل ده ازاي؟ هل هتقدر تمسك الجايدز دي كلها مع بعض؟ ازاي هتمسكها؟ مفيش حل غير ان انت تعمل شيفت من الكيبورد وشيفت وانا ضغط شيفت دلوقتي من الكيبورد واقعد امسك جايدز، ودي طبعا مش طريقه سريعه. او ان انا اعمل سيلكت بالشكل ده وكل جايدز دخل جوه السيلكت هيتمسك معايا، ولكن برضه مش طريقه عمليه، لان برضه السيلكت ده انا دخلت فيه صوره دلوقتي، صورتين 3، فبالتالي هو هيمسك الصور مع الجايدز. بص لما بتحرك الصور والجايدز هي اللي هتتمسك معايا، وده انا مش عايزه. انا عايزه فقط لا غير يعمل سيلكت لكل الجايز اللي في الملف. هنا عندي امر واختصار سحري في الانديزاين، ان انا هضغط كوماند مع الالت مع حرف الجي من الكيبورد، او كنترول الت جي لمستخدمين الويندوز. في اللحظه دي هتلاقي هو عمل سيلكت بشكل سريع على كل الجايز اللي عندك في الملف. هنا بقى لك حريه اختيار ان انت تعمل لهم ديليت من الكيبورد، او ان انا عايز اخدهم كوبي، هروح لقائمه اديت زي ما بتنسخ اي عنصر واقول له كوبي، وتعالى اروح لصفحه تانية وليكن هروح للصفحه اللي بعديها كده، وعايز انزلهم هنا بنفس الابعاد ونفس عدد الجايدز. هروح بعد ما ضغطت على الصفحه دي ومن قائمه اديت برضو اقول له بيست، هلاقيه نزل لي نفس الجايدز بنفس الالوان بتاعت اللي انا كنت مختارها بنفس المقاسات في نفس الصفحه جديده او حتى في ملف جديد. فدي كانت ببساطه فكره الجايدز، هتنفعك رغم ان هي بسيطه، انت شايفها بسيطه، بس صدقني في شغل هيجي لك هتلاقيه الجايدز معاك نفعك جدا، وكان خطوط ارشاديه مهمه جدا بالنسبه لك. انتظروني ان شاء الله في الدرس الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.